وانا شو طالع بايدي يا مو؟ والله لو ما كانت حماته حرمه لكنت فرجيتها شيء ما شافته بكل حياتها والله. الله يصطفل فيها. انت لا تزعلي يا مو، باذن الله هلا بيكون طلع من الحبس. وين رايح يا مو؟ رايح لعنده اخذ له شوية اكل. ارجع طمني عليه، الله يرضى عليك. امرك يا مو، امرك. خلصت بقى عصام، خلصت. شو بنا؟ هي أول مرة لك معتز، أول مرة وحياة غلاوتك عندي إنه ظلم، ظلم. بعرف إنه ظلم، بس شلون إجا من قلبها تدعي عليك إنك جاي تقتلها؟ شلون؟ أنا أقتلها؟ أنا أقتلها معتز؟ أعوذ بالله ما بصدق. بس خلص أنت أخي لا تاكل هم، اليوم بإذن الله رح تطلع. الله يسمع منك يا معتز، ولك علي إني ما ورجيها وشي، لا هي ولا بنتها طول ما أنا عايش. ومنين بده يجي على بالك تشوف وحدة دكتك بالحبس؟ مسيك أخي مسيك، قويلي حالك. استنى، بدنا نفتش الأكل. هات لشوف. انتهت الزيارة، يلا. طلعوا علينا وجوه الخير، طلعوا علينا وجوه الخير، طلعوا علينا وجوه الخير، طلعوا علينا وجوه الخير. عصام يا وجه الخير، عصام يا وجه الخير، طلوا محلى طلتهم، طلوا محلى طلتهم. هذا عصام زينتهم، هذا عصام زينتهم. يا عصام شو هالآمل، يا عصام شو هالآمل. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. مبسوطة وليه لطفية؟ مبسوطة ماشي. يعني لو سمعتي كلام ابو قاسم مو كان احسن لك يا مو؟ عم تتمسخري علي وليه؟ لا يا مو، بس يعني انت مالك قد ابو شهاب، واخوان عصام ما بيتخلوا عنه حتى لو كان في مشاكل مع ابوه. بقى شو قلتي يا مو؟ خلينا نخلص بقى. اصلا انت هذا اللي بدك اياه، لكان انا كل شيء عم ساويه مشانك يا اكالة نكارة، وانت ما بدك اياه يرجع على الحبس. وحياة عينك لرجعه على الحبس وبتشوفيه. ها. الحمد لله على السلامة عصام. مشكورين يا شباب، وان شاء الله بنكافيكم بالافراح. حلوان طلعت عصام على حسابي، واليوم عندي بالقهوة. الله معكم. مو غريب عنك ابو حاتم. ايه عصام، ما ضل غير كبارية الحارة، شو ما بقطع مين الحلوان؟ لعيونك عمي، لعيونك. تفضل عمي ابو شرفوا عمي، شرفوا، شرفوا، شرفوا. تفضل عمي، تفضل عمي. يلا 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 يا بعز. يلا يا رب، يلا يا رب. شرفوا، شرفوا. يلا يلا عمي، اهلين وسهلين.